اسمي ابن غزة، أنا ابن غزة، سلبت مني البسمة وحرمت من اللعبة، وجهت نحوي مدافع ودبابة. أنا ابن غزة عنواني، أنا ابن غزة عنواني، رماد ودمار وعلى لسان الشهادة. أنا ابن غزة هجرني النوم والحلم صار حضا ووسادة. أنا ابن غزة ما قتلني حصار، فهل يخيفني صوت دبابة؟ فوحدها يا صهاينة تكفيني اليوم الشهادة. قولوا لهم أنني لن أنساهم، أنني لن أنسى أطفال غزة ولن أنسى أطفال فلسطين.